الاجازه بتاعتك هنا بقى في ايطاليا بتبقى مدفوعه ولا؟ والله على حسب، لو واحد مصري اكيد مش هتبقى مدفوعه، لو واحد ايطالي وشركه ايطاليه هتبقى مدفوعه طبعا. طب ماشي، انت شغال مع مصر ولا ايطاليا؟ في الوقت الحالي شغال مع مصري. يعني اجازتك هتبقى مدفوعه؟ لا طبعا مش هتبقى مدفوعه، انا ادفعها عن نفسي، هناخد 15 يوم اجازه وكل ده محسوب على نفسي انا. طب ليه ما تغيرش الشغلانه دي تروح تشتغل مع ايطاليا؟ اول حاجه الايطاليين عايزين دايما ورق ثابت وواحد يكون ملتزم بشغله على طول. ليه ما انت مش ملتزم؟ انا ملتزم بشغلي وكل حاجه، بس اللي انت تروح الشغل لازم تكون تتكلم ايطالي بيرفكت عشان تتكلم مع الناس دي. مع المصريين بقى انت ولاد بلدك وتعرف تتعامل معاهم. طب ليه ما تغيرش شغل الموراتور؟ ليه ما تشتغلش في اي شغلانه ثانيه؟ لا انا بحب الشغلانه دي، اصلا انا شغالها من البلد من مصر. كنت شغال ايه في مصر؟ شغال بنا وكده، وجيت هنا اشتغلت بنا؟ جيت اشتغلت بنا في روما، قعدت سنه وبعد كده رحت في الفتشات بقى في المعمار. ايه هي دي الشغلانه اللي تحب تشتغلها على طول ولا؟ فلوسها حلوه الشغلانه دي؟ ولو شوف فلوسها حلوه مش هنكمل فيها. بتعمل قد ايه مثلا في الشهر؟ يعني من 1800 ل 2200 والكلام ده. طب ماشي، بتعمل ايه بمرتبك هنا بقى؟ سكن، اكل شرب، هدوم، سكربات. مصاريفك هنا كام وبتبعت لاهلك كام؟ مصاريفي هنا انا بتعدي 800 وببعت لمصر مثلا 200 400 يورو، والباقي بخليه في الكارته بتاعتي بقى لو حصلت ظروف ورق والكلام ده ونروح.